واش الشباب، مرحبا بكم في فيديو جديد. كتشوفوا هاد المره الفيديو مختلف كاريمون على البيئه اللي حنا كنا عايشين فيها وفي الغابه. هاد المره غادي تكون سفيره، يلا معنا نشوفوا فين غادي نمشيو. وبغيت نديكم معايا هاد السفيره كامله، يلا نكتشفوا فين غنمشيو الدراري. راهو معنا غنشارك معكم هاد الطراجي كامل بالزوين والخايب اللي فيه. يلا نكتشفوا كامل. حنا الاخوان دابا باقيين في فاس، باقي لينا تقريبا واحد 10 دقائق ونخرجوا من فاس. المهم بغيتكم دابا تهبطوا تكومونطيو ليا شنو كتوقعوا المدينه اللي غنمشي ليها. وبالضبط خرجنا من فاس مع 26 دقائق، وكان اخر حي كندوزو منه هو عين هارون، وشدينا الطريق ديالنا على مسافه اكثر من 300 كيلومتر، مرورا بسبت لودايه، طلاحه، مكانسه، حتى لجرف الملحه. ولكن قبل ما نوصل لجرف الملحه شوفوا واحد البلان استوقفني او وقفني ديال بصح. انا وقفت دابا حيت بغيت نوريكم غير واحد اللعيبه. ما عرفتش دابا هادي واش نورمالمون شي حاجه اللي عاديه ولا، ولكن هاد اللعيبه راه تقدر تقتل شي واحد. شوفوا انا راه كنجري واحد شويه، ما موقف دابا حيت الصدمه ديال بصح. شوفوا كيفاش دايره هنا الطريق. دابا ايماجينكو واحد غادي في هاد لالين هادي وطاحت ليه رويضه هنا، عرفتي راه مشى ليترلي مشى. والله لا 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 الله، الا كنتي جاي كتجري وتصادفتي مع واحد جاي مشيتي في هاد الحفره هادي. الله يصلح الحال وصافي، الله يسر الامور. دراري وصلنا لجرف الملحه. مرحبا بنا عندكم الناس ديال جرف الملحه. الطريق زوينه غير في الدخلات ديال الدواوير والدخلات ديال المدن، اما ما بين مدينه ومدينه ولا شي حاجه والو عيان. والحدود الساعه ضربنا اكثر من ساعه ونص ديال الطريق كما قلت لكم، مرورا بسبت لودايه، طلاحه، مكانسه، ودابا عاد دزنا جرف الملحه، وها حنا في عين دفالي في طريقنا لبني قله غير سميات الملح. كنعتذر منكم، ولكن صراحه الناس ديال هاد الدواوير كانوا فريمون فريندلي ديال بصح. اغلبيتهم فيما كتهبط تسخر كتهبط تاخذ شي حاجه، كلشي الناس ظريفين. من غير هاد البلان الوحيد اللي بان ليا في الطريق ديال هاد الكاميونات، ما عرفت واش هادشي اللي كيهزوا فوق منهم واش ليغال ولا ماشي ليغال، حيت بان ليا هادشي اكثر من القياس. شوفوا راه كتحسوا به فريمون بحال غير تقلب. شوفوا ها نتوما كيفاش مال الجهه الاخرى. ما عرفتش هادشي واش ليغال ولا لا. شي واحد اللي كيفهم في القانون يقول لينا، والله اعلم. الله يحفظ كل واحد، والله يحضر السلامه لاي شخص في الدنيا. وتحياتي للمالين الطاكسيات بالخصوص. كدير طاكسي قدامك كتبقى غادي كيكون عارف الطريق، عارف الفيراجات، عارف الحفاري، كتبقى غادي مرتاح من واحد الناحيه ومستمتع بالسانسيت. نخليكم تستمتعوا بالطريق. صراحه من اجمل الحوايج اللي كيعجبوني في الطريق الوطنيه هي كتوقف في شي بلايص كيبانوا لك بحال هاد المناظر. شوفوا من اجملهم. وخير مثال هاد الورد اللي كتشوفوا دابا، شوفوا كيفاش داير وشوفوا الجماليه اللي هو فيه. علاش في نظركم؟ حيت بعيد على البشر. فقط لا غير. حيت كون كان قريب لبنادم كل نهار تلقى واحد شي واحد كيجبد في شي حاجه. ومن اجمل الحوايج اللي كيعجبوني الدراري في الطريق الوطنيه، شوفوا الجماليه اللي كتكون غادي فيها. عرفتي الطبيعه جميله لواحد الدرجه ما كتصورش. لا السانسيت، مشيتي مع الفجر كتستمتع، مشيتي ما تمشيش غير وسط النهار غتموت بالحراره. وصراحه لي زافونتاج اللي كاينين في الطريق الوطنيه، من اكثر الحوايج اللي كتعجبني انا هو انه ما كيشدكش الناس. كونسيرنون لوطوروت كتكون غادي كتمل بنفس المنظر الروتيني اللي كتعاود تشوفه، كتبقى تشوف المنظر وتعاود تشوف نفسه. هادشي كيجيب لك النعاس، ماشي بحال الطريق الوطنيه كتبقى غادي بيس مرتاح. كل شويه كتشوف منظر، واحد كيبني حداك، واحد قاطع الشانطي، كتبقى حاضي من هنا ما كيديكش النعاس كاريمون، وكتستمتع بالمناظر كامله اللي دايره فحال ما هكا. الله الدراري، غندير واحد البيت ستوب خفيف في الطريق. اسمح لي ندير واحد البيت ستوب بان ليا الدلاح، بغيت نهبط ناكل شي دلاح. ما شاء الله الخير موجود. صافي الله يسخر اخي، شكرا. هيا الدراري خدينا هاد ليليحه ب 25 درهم، 25 درهم وشي حاجه. لوحها في الطوموبيل كانت عندي غير 20 درهم عطيتها له. ونرجع عاوتاني نرد ليه حتى باقي. نكملوا الطريق الدراري حيتاش الوقت يداهمنا، ما بقاش الوقت بزاف. الله شويه وغيظلم الحال، والطريق الوطنيه في الليل صعيبه، فغادي نحاولوا نسربيو واحد شويه. عاين زي سليم عاد معاه كنهضر مع احباء ديالي في يوتيوب. امي. الطريق
طاح علينا الظلام الدراري. شوف الجو كيفاش ولا. فريمون كتبدا تصعاب الطريق بحال هكا في هاد الوقيته هادي، كيبقى يبان والو. الله يحضر السلامه وصافي. المهم نحاولوا نمشيو بشويه باش نوصلوا في سلام. واحد السؤال مطروح عندي الدراري، علاش ما تكونش الطريق الوطنيه كامله مضويه بحال هكا؟ شنو المانع؟ شوفوا الطريق كيفاش كتبان دابا واضحه. احنا غنفوتوا هاد الضوا وشوفوا الطريق كيفاش غتولي تبان. صبر وتشوف. هانتوما هنا ما كاين لا ضو لا والو، من غير الضو ديال الطوموبيل شوف كي كتبان الطريق، والو ما كيبان والو. وفي هاد الطريق هادي في هاد الظلام بالتحديد كان خصنا ندوزو مع عدة دواوير، منهم عين بيضاء، الغادير، دردارة، كاوتشينا. كل ما كان الحفاري في الطريق كنت سحاب ليا راني في النمس على وديت هاد الكاوتشينا. وهنا كنا عاد مرينا من أربعة بني حسان، ها سميات الملاح، وراها كنمروا من آخر دوار اللي هو الزينات تطوان. وبالمناسبة راه كاين واحد الدوار سميتو دوار الزوينات. اللي عرف فين كاين الدراري يقول لنا في كومونتير. إخوان، وصلنا لتطوان أو الحمامة البيضاء إن صح التعبير. وعلى ذكر اللون الأبيض بغيت نقول لكم علاش تسمات كازا بالدار البيضاء، حيت شبعانة دخاخن. صراحة ربي يكون في عون الناس تما. نرجعو لتطوان، حيت إلا دخلنا في العمالة والمعاملة ما غنساليوش كازا ونعشت فيها. وتحياتي لأي واحد تما كان فوق الأرض ولا تحت الأرض، من غير واحد حسن كنكلاني في رزقي، الله ياخد فيك الحق. وبالنسبة لتطوان فالمدينة القديمة ديالها مصنفة من المدن العريقة من ضمن اليونسكو من 97، لكم أن تتخيل. فما إن دل هذا فدل على الثقافة العريقة ديالنا المغربية اللي كنحمد الله عليها. وبما أنني في تطوان بغيتكم تقولوا لي الدراري البلايص اللي نقدر نمشي لهم هنايا باش تنصحوني. شكرا ودمتم سالمين. وإلا كنتي من محبي الطبيعة ما تنساش تشترك وخلي لايك إلا عجبك الفيديو وفعل زر الجرس باش توصل بكل جديد. دمتم سالمين.